حقيقة من طبيعة الجلسة أشعر أنها ستكون أكثر جلسة مملة في هذه الفعالية. أتأسف مسبقا، سيما وأن كلانا صحفيين، فحقيقة لا أعتقد أننا سنكون بالإمتاع وبحقيقة غنى الحديث والقصص التي استمعنا إليها، لكن على الأقل ربما ستكون فرصة لجلسة أكثر تقنية، تساؤلات ربما عن البودكاست وما أكثرها. فأتمنى أن أكون أنا وزميلي بشر إن شاء الله في حسن المقام حتى نخوض معكم في هذه الجلسة الثنائية حول البودكاست. أقدم نفسي في البداية، أنا اسمي محمد رماش، أنا صحفي في شبكة الجزيرة ومقدم بودكاست مغارب، لعل بعضكم يعرف هذا البرنامج. وبجانبي زميلي بشر النجار، صانع محتوى ومقدم بودكاست منبت، وهو بودكاست صوتي. لا أخفيكم أنه وخلال تحضير لهذه الجلسة اكتشفت أن الكثير من الأشياء تجمعني ببشر، هي بالإضافة إلى الملل. هنا كذلك سنة الميلاد، شهر الميلاد، وتقريبا نفس الأسبوع. سبحان الله سبحان الله يعني. شكرا على التصفيق على تاريخ ميلادنا، شكرا جزيلا. لكن ما نختلف فيه وهو موضوع هذه الجلسة هو طبيعة البودكاست الذي نقدم. أنا بودكاست حواري، أي معي ضيف، أستضيف ضيف وأحاوره لساعات طوال. لدي رقم قياسي أفخر به داخل منصة أثير، وهي 7 ساعات ما شاء الله. لا هو مش إنجاز يعني بصراحة. رقم قياسي نظرا للضيف صراحة. بشر الحوار السردي، فبالتالي ليس لديه ضيف وإنما يقدم القصة بنفسه. أترك لك فرصة أن تشرح ما هو الحوار السردي حتى يعني يستوعب الناس الفرق بيني وبينك. نوع، أولا السلام عليكم. ثانيا، نوع البودكاست الذي أقوم بإنتاجه وكتابته وإنتاجه طبعا مع منصة صوت. الموجودون هنا أتوقع موجودون هنا منصة صوت معنا في هذه الفعالية. هو يعتمد على النوع الذي أنتجه أنا على المصادر والسرد القصصي. يعني لا أشارك فقط تجربتي الشخصية أو لا أؤلف بشكل كامل ما أقوم بالتحدث عنه في البودكاست، ولكن أعتمد على المصادر كما تكتب رسالة جامعية مثلا على الكتب وعلى المصادر الجامعية، دراسات الأبحاث، ثم أخرج بنتيجة أبسطها وأقوم بسردها بمواضيع عدة بالعلوم الإنسانية خصوصا، سواء بالسياسة، بالتاريخ، بعلم الاجتماع، بالفنون، بالاقتصاد، ويعني أضيف لها بعض التجارب الشخصية، وهنا يأتي الجانب السردي الشخصي. فهي عملية إنتاجية من الألف إلى الياء أقوم بها بشكل شخصي، ولا أستسهل وأقوم بالاعتماد على الضيوف يا صديقي يا محمد. ولكن طبعا بمدة أقصر، يعني وسطيا 20 دقيقة. وهذا اختلاف أيضا أريد أن أسألك عنه. بنبدأ في الفرق. أنا لست إعلاميا بالأساس، أنا خريج معي ماجستير بالإدارة من فرنسا، ودخلت عنوة إلى اقتحاما إلى عالم الإعلام بصراحة. أما أنت يعني مسيرة طويلة في عالم الإعلام التقليدي أولا. حاسك حاب تكبرني في السن، ما عرفتش أسبوع بيننا. أسبوع. تفضل. بس أنت ابن المؤسسة الإعلامية التقليدية، صح. وانتقلت إلى البودكاست الذي هو غير تقليدي. يعني أنت تقول أنك قمت ببودكاست لمدة 7 ساعات، صح. وقبلها كنت تعمل في غرفة في التلفزيون التقليدي الذي يحدك بمدة معينة بطريقة حوار معينة. كيف ماذا وجدت اختلافا، ولماذا نجحت هذه الصيغة برأيك، صيغة البودكاست المرنة الحرة أكثر بكثير من الصيغة التقليدية؟ صحيح، هناك عبور من الإعلام التقليدي إلى الإعلام الرقمي، لأنه البودكاست يظل تقريبا مادة رقمية. وفي الحقيقة هو ليس فقط المسألة هي غير مرتبطة بالاختلاف التقني أو اختلاف المادة على مستوى كيفية نشرها. صراحة أريد أن أستغل هذه الفرصة حتى أكون أكثر ربما، بما أن القصص هنا شخصية، فربط الأمر كذلك بالجانب النفسي للصحفي. تخيلوا فقط معي أني كنت مراسلا تلفزيونيا، بعدها مذيعا للأخبار في الشاشة في التلفزيون في الجزيرة مباشر، ثم بعدها مقدما للبودكاست. تبدو كأنها مسيرة تقريبا مسيرة نجاح يعني لكن هناك تحدي عشته بشكل نفسي قد لا يراها الجمهور. أول شيء، عندما تكون مراسلا في الميدان، أنت حتى بالنسبة لزملائك أنت بطل القصة الخبرية التي تسمع، أنت بطلها، تصنعها، تحدد ضيوفها، تحدد يعني طريقة عرضها، تتنقل، فلديك هذا الشعور بالسيطرة على القصة الخبرية.
أو المادة الإعلامية في النهاية. عندما تكون مذيعاً، أنا صراحة كنت أشعر أنني ملك الاستوديو في نشرة الأخبار، لدي 4 ضيوف، وزير سابق، رئيس سابق، مدير ربما استخبارات سابق، أسكت فلان، أعطي الكلمة لفلان، أقاطع فلان. في النهاية أنا بطل الاستوديو ومسيطر على النقاش والقصة الخبرية، وهذه المسألة حقيقة نفسياً منعشة، يعني على الأقل أمام الوالد والوالدة من يتابعان الشاشة. في البودكاست أنا حرفياً حفيد الجد الذي يحكي، الصغير هذا اللي ما فاهمش الحياة، والله فعلا يا الله. فالجمهور يستمتع ربما، لكن أنا حقيقة هناك تنازل للضيف، تنازل لطرف آخر في القصة الصحفية. هو الأمر ليس بالهين صراحة، بش أنت تلعب دور البطولة في السردي لأنك لحالك، لكن أنت أمام مؤرخ كبير وصاحب قصة فدورك هو أنك تصب الشيء حرفيا في البودكاست. الأمر أنا لا أبسط دوري، لأن هذا مجهود مهني وتحريري كبير جدا، أن أستطيع أن أرافق الشخص في تقديمه لسرديته الشخصية بأفضل شكل ممكن أمام الجمهور. فقلت لبش هذا الكلام خلال نقاشنا الأمس، أن صراحة خلال الحوار يكون الشخص الذي أمامي وبدون أي نفاق فعلا عن قناعة أهم شخص في حياتي، لأنني أنا أحتاج إلى استيعاب هذا الشعور حتى أنقله لجمهوري، لأن الجمهور يجب أن يجلس معنا 6 ساعات. من منا مجنون لدرجة الجلوس 6 ساعات مع أحدهم إلا إن شعر بأن القصة مبهرة والشخص مبهر. فبالتالي هناك محاولة لنقل هذا الشعور، والجمهور ذكي، الجمهور ذكي يشعر حتى بحركات الجسد، بتفاعل الوجه. لو أنا أترفع وأعود إلى هويتي الإعلامية التي كانت عندي في الشاشة، المسيطر، ملك الاستوديو، الخطير، صاحب القصة، لا، الجمهور لا يريد هذا الدور، يريد الحفيد محمد رماش صغير والشاي ورائي أصب للضيف، والله يعني هناك استضافة. فبالتالي هذا هو الفرق أعتقد. في البودكاست الحواري ينجح الآن لأن الجمهور لا يحتاج إلى وسيط، أو ثقة الوسيط يعني الصحفي صاحب التحليل والقصة الخبرية شرعيته تنقص مع كل الحملات، حملات التشويه، الصراعات، الكثير من الأمور تحدث على المستوى السياسي والاجتماعي تؤثر في علاقة الإعلام وسيلة الإعلام التقليدية بالجمهور. فالجمهور أصبح يحتاج إلى ولوج مباشر لصاحب القصة. صحيح. والبودكاست هو أنا لا أؤثر على القصة، لا أؤثر على السردية كصحفي، وإنما أمامي صاحب السردية شخصيا، تفضل اسمع له، هي جلسة شاي، والطرف الثالث هو الجمهور. فهذا هو البودكاست، أعتقد لذلك هو ينجح. شو رأيك في هذا الكلام؟ جميل فعلا أبهرتك جدا، ما شاء الله علي. لكن أنا عندي سؤال حقيقة، لأنه هناك جانب تتحمله أنت أكثر مني صراحة. أنا لا أتحمل بودكاست بصفة كاملة لأن لدي ضيف، وكلما كان ضيف جيدا كلما الحمد لله جميع الضيوف جيدين، لكن هناك طبعا من يتفوق أحيانا أكثر من الباقي. لكن أنت تتحمل مسؤولية أمام الجمهور مباشرة، فعندك واحد تحدي كصانع محتوى، وأنت كذلك لديك هذه الرغبة أو الطموح في طبعا خلق مشاهدات، جلب الجمهور، إقناعهم بك وليس بهيكل أو مؤسسة. نحن في بودكاست في شبكة الجزيرة أثير، يعني مؤسسة فيها برامج، هناك إدارة، لكن أنت لوحدك. فكيف تسعى للحفاظ على مستوى معين وأنت تتحمل مسؤولية لوحدك؟ للأمانة والأمانة هو شعور الأمانة الدائم. يعني دعونا نبدأ أولا يعني معالجة بسيطة أو تحليل بسيط لما هو البودكاست بالنسبة لي. هو تجلي من تجليات ديمقراطية صناعة المحتوى. نحن إلى قبل 10 أو 15 عاما كان صناعة المحتوى رهينة أو حبيسة التلفزيونات التقليدية، ولو من 10 سنوات لم أكن لأستطيع أن أكون معكم الآن أنا وأن أصنع محتوى، ولكن أصبح لدي القدرة أن أكتب وأن أشارك أفكاري. وبما يخص مسؤولية هذا الشيء، بما أنني نحن يعني معرضون نستطيع أن نرى تعليقات المستمعين والمستمعات، نستطيع أن نرى ردودهم، آرائهم، تقييمهم لما نعمل، فهذا يعطي قدر كبير أيضا من الأمانة، ويعطي قدر كبير أيضا من الحرص على تقديم معلومة رصينة من مصدر محترم تحترم عقل المستمع، لأن نحن عملتنا بالنهاية هي وقت المستمعين، هي وقت الناس الذين يستهلكونها، ونحاول قدر الإمكان جذب هؤلاء المستمعين، لأننا نؤمن أننا نقدم محتوى جيد، محتوى محترم يستفيد منه المستمع ويحثه على البحث. أيضا هو شرارة لكي لا يكتفي بها، ولكن لكي يبحث أكثر ويتعلم أكثر، لكي نرتقي أصلا بالمحتوى العربي على وسائل التواصل الاجتماعي.
ففعلا هي محاولة طويلة مني للإجابة على أسئلة تخطر لي بشكل شخصي. أعتقد أو أظن أنها أيضا تخطر للكثير من أبناء جيلي، من الأصغر مني سنا بقليل أو الأكبر مني سنا أيضا، يريدون معرفة عن مواضيع متعددة في العلوم الإنسانية برأيي، لها علاقة بالسياسة، بالتاريخ، بالاجتماع، مع الهروب الكامل عن الشعبوية. للأمانة أحاول قدر الإمكان الابتعاد عن الشعبوية ومحاكاة عواطف الناس فقط دون مخاطبة عقولهم ودون توضيح جميع جوانب القصة التي أحاول أن أرويها. وهنا أريد أن أسألك سؤال آخر، للأمانة سؤال عام نوعا ما. نحن الآن منذ 4 أو 5 سنوات وخصوصا بعد يعني جائحة الكوفيد نرى نجاح كبير للبودكاست على مستوى العالم. لماذا أنت بالذات مهتم بصناعة بودكاست باللغة العربية؟ فلوس. بعد الفلوس بعد هذه الأنانية والمصلحة الشخصية البحتة. لا ما فيش فلوس صراحة. لا حقيقة البودكاست هو شكل إعلامي جديد عصري، وأنا من طينة الصحفيين التي لا يعني قد يكون هناك أحيانا نصاب بالغرور في القطاعات الصحفية المختلفة، بما أننا نملك التلفزيون، المذياع، الكتابة كذلك، الصحف، فنشعر بأنها وسائل راقية لإيصال القصة، في حين أنا صراحة أرى دائما أن الصحفي هو مثل الخباز، بمعنى نستيقظ صباحا بنية واحدة تحضير نفس الشيء متكررا وبنفس الجودة، هذا يكون في أفضل الأحوال. فبالتالي لا أبحث عن المادة التي تعرض صناعتي أو قصتي أو القصة التي أؤمن بها أو أنقلها إلى الجمهور، لا أبحث بالضرورة عن رقيها، لا أبحث فقط أن تبقى دائما تقليدية. البودكاست رغم أنه ليس نتاجا للصحافة الأكاديمية التي نعرف في شكلها الأكاديمي، هي تقريبا إنتاج من المؤثرين، من صناع المحتوى، لكن فرضت نفسها على السوق. فأنا كصحفي في النهاية أنا موظف، حتى موظف بالنسبة للجمهور وليس بالنسبة للمؤسسة التي أعمل فيها. دوري هو أن أسعى إلى التعايش مع هذا التطور حتى أقدم لهذا الجمهور القصة التي يريدها بالشكل الذي يريده. فبالتالي أنا مثلا بصراحة عندما كنت أعمل في شبكة جزيرة كمذيع لم أكن أشاهد إطلاقا البودكاست، ما عنديش ولا ذكرى عن حلقة بودكاست شاهدتها. فأنا لا أريد أن أدعي، حتى أكون صريحا وصادقا، أني أعجبت بالبودكاست فقلت دعني أعيش تجربة بودكاست. لا، فعلا تفاعلت مع البودكاست كوسيلة فرضت نفسها، ويجب علي كصحفي محترف أن أدرب نفسي، أن أستعد، أن أتصالح مع ما يتطلبه البودكاست لتقديم القصص أو القصة الصحفية للجمهور من خلال هذا الباب المفتوح على مصراعيه. فبالتالي طلبت مهلة للتعايش مع البودكاست، استهلاك البودكاست، فهمه، وكذلك وهنا أحب مبادرة بالعربي أن هناك شعور يعني نتشاركه جميعا، وهو حتى لو استوردنا الفكرة يجب أن نصنعها من خلال مدرستنا. صحيح. ممكن أن نخلق مدرسة الجزيرة في البودكاست. شكرا. يعني ليس بالضرورة كل يعني مبادرة أو فكرة أتت من الخارج يجب أن تشبه الخارج، وإنما يمكن أن نخلق مدرسة. فبالتالي ما أحبه في مثلا منصة أثير أن حتى على المستوى البصري متفوقين جدا، يعني ما عندناش فقط هذا الاهتمام بالمحتوى لا، طورنا كذلك سبل التصوير، الألوان، الإنتاج قوي جدا، هناك اهتمام فني بالموضوع، احترام لهذه المادة ليس برؤيتها فقط كمادة رقمية تتطلب التفاعل، وإنما كذلك مادة فنيا يجب أن تكون قوية وثقيلة. فبالتالي الحقيقة لما شفت هذه الفرصة وقلت لدي السن، لدي الإمكانيات، لدي الخبرة، ولدي شيء من المصداقية حتى أمام مؤسسة تعرفني وأعرفها، فبالتالي دعنا نخوض هذه التجربة. هناك شق آخر بشر، وهو أن برنامجي مغاربي، شمال إفريقيا داخل في الموضوع، أنت مشرقي والجاب الشامع المغربي، هذا دائما تردد لي هذه المقولة. الحقيقة هناك القصة المغاربية غير مسموعة هنا، الشرق يحدثنا ولا يسمعنا، فبالتالي هذه الثنائية سمعتونا فقط في كأس العالم لأننا أقوياء في كرة القدم، لكن لدينا قصص أخرى يجب أن تصل إلى المشرق. البودكاست أفضل وسيلة، وأنا أفتخر جدا عندما يلتقيني الجمهور يكون من المنطقة المشرقية ويقول لي والله تابعت حلقة فلان، والله لهجة فلان غريبة وكذا. نعم، اكتشفونا. المغارب برنامجي ليس فقط للحديث بيننا كمغاربيين، وإنما كذلك للحديث مع المشرق، أن يسمعنا. القصة المغاربية تستحق، فالبودكاست شفت أنه فرصة ثمينة كي أنجز هذين الأمرين. شو رأيك؟ الله. قل لي الله يخليك، ذا حلقة من برنامجي أعجبتك، أنت شايف البرنامج أصلاً؟ سأفاجئك. لا ما تقول ليش الاسم الآن. لن تتوقع حلقة أديبة روميرو. لا
مع كل محبتي لأديبة، سؤال الجمهور لو سمحتم تفاعل. من شاهد هذه الحلقة؟ ما شاء الله. أنا فخور جدا بهذه الحلقة صراحة، لكن هناك دائما مقابل أشخاص يعرفونني من خلال أديبة، فالنرجسيتي صراحة يعني كل مرة أشعر بأنها تعاني. أنت اللي جبت، نعم أنا جبت أديبة، معلش. أنت اللي كنت موجود لمدة دقائق قليلة ضمن ال5 ساعات مع أديبة. أنا مسكين هذا صاحب الشيء مع أديبة. فنعم هي حلقة الحقيقة فريدة من نوعها، وكنت صراحة سعيد. والغريب أن الحلقة الأولى من البرنامج، والحمد لله كانت مباركة صراحة. دعنا نختم بشيء الحقيقة مهم جدا بشر، وهو يعني مستقبل كل هذه الأمور. ما نشارك فيه ليست هي المادة الإعلامية، بل كذلك اللغة العربية. صحيح. وهي موضوع المبادرة. اللغة العربية هل تتقوى بالبودكاست أم تهدد بالبودكاست في رأيك؟ والله يعني ولا 10,000 بودكاست يقترب من أهمية وعظمة اللغة العربية هي التي أختبئ بها ولا هي تختبئ بي. أنا أحتاجها ولا تحتاج لي. أنا أحاول البودكاست الذي أقدمه مزيج بين العامية والفصحى. درجة حاليا عند جيل الشباب، وعندما تستعصي لديه كلمة لا يعرف أن يعبر عنها يستعين بلغة أجنبية. ويعني شكرا، اللغات الأجنبية لغات يجب أن نتعلمها، ولكن أين اللغة العربية الفصحى؟ لغة غنية، لغة جميلة، لغة متنوعة، لغة شعرية. نستطيع، أحاول قدر المستطاع أن أطعم وألون كل ما أقوم به في البودكاست والمحتوى الذي ينتجه بلغة عربية فصحى أفتخر بها، وأحاول أن أغني وأرتقي قدر المستطاع بمفردات المستمع أو المشاهد بلغة عربية قوية، لأننا فعلا بحاجتها، ونفتخر أننا نستطيع أن ننتج باللغة العربية. لغة يعني أحيانا يتم عرضها وكأننا نشفق على اللغة العربية عندما ننتج باللغة العربية، أنه معلش سوف أقوم بإنتاج شيء باللغة العربية. لغة يعني مليئة بالكثير من التنوع، يعني يجب علينا أن نغنيها أيضا بإنتاج بهذه اللغة. يجب أن نغني الإنترنت الذي يعني نجد أحيانا اللغات عدد الناطقين بها أقل بكثير من اللغة العربية، والمحتوى فيها أكثر بكثير من اللغة العربية. نحن أكثر من 400 مليون ناطق باللغة العربية، ومحتوى قليل وشحيح وفقير أحيانا، وبجودة ليست عالية. لذلك أشكر فعلا، وهذا ليس حديث يعني صالونات كما يقال، أشكر منصات كأثير أو صوت أو الجزيرة التي أعمل معهم تقريبا جميعا على إنتاج هذا النوع من المحتوى، والذي أثبت نجاحه. يعني أنت نتحدث عن ملايين أو عشرات ملايين المشاهدات على بودكاست مغارب، وبودكاست دسم، بودكاست رصين، أو نحن البودكاست الذي نقوم به بودكاست صوتي. لطالما أوقفني شباب وفتيات من جيلي وأصغر، وأحيانا حتى صغيرين فعلا في السن. مرة أوقفني شاب عمره 13 عاما، يافع فتى، قال لي أستمع البودكاست تبعك. أنا تفاجأت. بودكاست صعب ليس سهل، فيه مواضيع متنوعة، فيه مواضيع صعبة ليست سهلة، نضيء فيها على مواضيع عدة تساعد، وهذا رأيته بأم عيني، على التقليل من العنصرية والتقليل من الاختلافات وتقريب وجهات النظر. أنا أعرف عن المغارب حاليا، عن دول المغرب، عن طريق بودكاست مغارب، وأنت تعرف عن المشرق عن طريق بودكاستات مختلفة. لذلك أتوقع لم يتبقى لدينا الكثير من الوقت. أريد أن أسألك سؤال أخير. حاسه سؤال محرج. لا ليس محرج. كم تأثرت بي مع جلوسك معي في أسكابيل؟ أنا عندنا مثل يقول: أكبر منك بيوم أعلم منك بعام. أنا أكبر منه بأسبوع تمام. يعني تقريبا حوالي 7 سنوات. 7 سنوات ما شاء الله. فلازمني وتعلمنا. لا تأثيرك أنت علي؟ نعم. إطلاقا. يعني سؤال سريع، ولو سوف نأخذ القليل من الوقت أيضا، لأننا أنا ومحمد وأنا نعيش في فرنسا. صح. فأود أن أعرف كيف، وهذا موضوع نوعا ما حساس ويجب أن نقاربه بعقلانية تامة برأيي، كيف نستفيد دون أن نقلد أو دون أن نشعر بنوع من أنواع أننا أقل من ثقافات أخرى؟ كيف استفدت أنت من هذه التجارب؟ صراحة أنا استفدت كثير من تجربة، لن أقول تجربة الفرنسية، وإنما تجربة الغربة. أيا كانت الغربة هي صحية جدا، خصوصا عندما تطول. للأسف هناك غربة ملخصة في سنة سنتين، وأعتقدها لا تكفي. الغربة تبدأ بالصدمة، ثم بعدها بالخصومة، وبعد الخصومة التصالح مع الذات. هذا ثلاثية دائما تحدث في الغربة ولا مفر منها. الحمد لله أن كلانا أعتقد وصل بعد 15 أكثر من 15 سنة، وصلنا إلى فترة التصالح المجبر. فالحقيقة الغربة أول شيء في أوروبا مهما اختلفنا معها، هناك عامل رأيته وافتقدته في وطني الحقيقة، هو عدم قدسية الأرض والحدود.
هؤلاء يروا السيادة في الأفكار والسيادة في القصة وفي السيادة فيما يشركهم ويجمعهم، ونحن للأسف نرى السيادة في أمور أخرى. فبالتالي أكثر فكرة يعني لمستني في الغرب أنهم عندهم الخصومة عادية ويتصالحون مع أنهم كانت لديهم خصومات، والجيران دائما هكذا وأبناء العم دائما هكذا. هذه قاعدة العلاقات الإنسانية. لكن فعلا عندما تعبر من ستراسبورغ شرق فرنسا إلى كيل في ألمانيا ولا تشعر بأنك قد مررت من بلد إلى البلد قد تحارب مرتين وسقط أكثر الله أعلم كم مليون قتيل، تقول فعلا نحن متخلفون جدا صراحة. نتمنى إن شاء عندما الله ترى أننا لم نستطع أن نفتح الحدود بنفس الكيفية وليس بيننا لا دم ولا انتقام ولا لغة مختلفة ولا دين مختلف ولا كانت عندنا حركات فاشية ولا أي شيء، ولدينا حدود مغلقة، في حين الآخرون قد تقاتلوا في نفس الأرض التي أطأوها. والعبور بالترامواي ما بين فرنسا يعني نفس خط ليس قطار وطني، لا نتحدث عن قطار جهوي مترو، خدمة نقل عمومي من بلدية ستراسبورغ تدخلك إلى ألمانيا. لا أتحدث عن بلجيكا وهولندا يعني النماذج هذه العظمى في التعايش، أنا كنحكي لك على عدوين تاريخيين وأنت شفت هذه الأمور. صحيح. فهذا مؤسف. فلو مغارب شارك فقط بأن يفتح الحدود القصة، بما أننا فشلنا في فتح الحدود الجغرافية، ويصبح الجزائري يسمع قصة المغربي والمغربي يسمع قصة الجزائري، فصراحة سيكون إنجاز سأفخر به هنا وأمام الله سبحانه وتعالى إن شاء الله. أما بالنسبة لي فتعليق أخير، نحن يعني نتأخر عليكم. لا خلينا الوقت مفتوح. يعني كما قال تماما، هو التصالح وعدم الانبهار بالنسبة لي، تعلم من تجارب الآخرين والإنتاج باللغة العربية والافتخار بالإنتاج باللغة العربية ومعاملتها وكأنها لغة مرنة سهلة نستطيع أن نعبر بها. عبروا بالعربي، تحدثوا بالعربي، تراسلوا بالعربي، اسمعوا العربي، سمعوا أطفالكم العربي، لأنها لغة غنية وستعيش بنا ودوننا ستعيش هذه اللغة، فتقربوا منها، اسمعوا بها. وشكرا لمبادرة كهذه، شكرا جزيلا، شكرا لمبادرة كهذه تشعرون بالافتخار أننا نحن مستعدون أن نقوم بأجمل ما يمكن لكي ونحتفي بهذه اللغة العربية. والغربة كما قلت لا تعلم أننا سوف نكون تابعين لأفكارهم، بالعكس نحن نناطحهم ونحن نستطيع أن نتفوق عليهم بلغتنا هذه اللغة الغنية. صحيح. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا. الآن تأثرت صراحة، لا اللي قلت تأثرت. طيب قم نعمل هذا فرق الأسبوع. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.